أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. لا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما صدق الله العظيم وصدق